الموزع الشبكي حسن بيبي لتوفير كل ما هو حصري وجديد. مرتضى الحجار غير منو يحس بيه يسأل علي ايش بيه هالبشر يسوى الدنيا غير ولا حبيت هذا حبيب عيوني أهله حياته كوني قبل بدون شلوني يا عالم اشتاقي غير منو يحس بيه يسأل علي ايش بيه هالبشر يسوى الدنيا غير ولا حبيت هذا حبيب عيوني أهله حياته كوني قبل بدون شلوني يا عالم اشتاقت هاي باكر حبيبي راح يا رب قبل الصبح موتنا ويغدى الراح ما اريد اشوف الغالي لما يروح قبالي وفجأة راح انجرح مع سنة راح اليوم اخر يوم تنتهي العشرة وسنين الحب وياه راح تصير ذكرى يا زمن لا تعميني وراح تاخذ عيني الموزع الشبكي حسن بيبي لتوفير كل ما هو حصري وجديد. ويعني علي شنو وبعد علي شنو عمار الحنين بغيابي بالغام ذهبي بغياب الموت وعلى سجاد تشوف الوهلها محمد عبادي عباس ما تنتهي العشرة وسنين الحب وياه راح تصير ذكرى يا زمن لا تحميني وراح تاخذ عيني وفجأة راح انجرح مع زمن راح ويعاي ملوك الستيج حسين عمو انور الكوفي طبعا على الراس ياكلون المعسوبه الاصليه عيال الشاهين يعني رتح علوش